اللهم اجعل نهاية هذا العام نهاية مليئة بالمغفرة والرضا والرحمة، واجعل بداية العام الجديد بداية مشرقة بك. اللهم اجعل عامنا الجديد عام خير وأمن وبداية نهضة للأمة الإسلامية. اللهم حقق في هذا العام كل أمانينا، وزد في إيماننا، وأعنا على طاعتك، ووفقنا وأصلح قلوبنا. اللهم في بداية هذا العام الجديد اكتب لنا الخير فيه وباعد عنا شر أيامه. اللهم أصلح حالنا وقربنا إليك قرب المحبوب. غفرانك اللهم في بداية هذا العام الجديد، وأسألك أن تفتح لنا من بركاتك وخيراتك، وأن تنور بصيرتنا لما فيه رضاك والجنة. اللهم بشرنا بما يسرنا، واجعله بداية خير وبركة. اللهم اجعله عاما مثمرا وعامرا بالخيرات والمسرات. اللهم إنا نسألك خير هذه السنة، ونعوذ بك من شرها، ونستكفيك فواتها، فارزقنا العصمة فيها من الشيطان الرجيم. اللهم اجعل عامنا الحالي عاما مختوم لنا فيه بالعفو والغفران، واجعل عامنا القادم عام يسر وتفريج عسر كل عام. اللهم إني أستغفرك منه فاغفر لي. اللهم وما عملت من عمل ترضاه ووعدتني عليه الثواب والغفران فتقبله مني. اللهم في هذا العام الجديد المبارك نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى، واجعل لنا من أمرنا رشدا، واجعل لنا من كل ضيق مخرجا، ومن كل أمر يسرا، وارزقنا عملا صالحا طيبا ترضاه، واجعل عمرنا كله في طاعتك. اللهم يا فارج الهم، ويا كاشف الغم، يا مجيب دعوة المضطرين، رحمن الدنيا والآخرة ورحيمهما، ارحمني رحمة تغنيني بها عمن سواك. اللهم إن هذه سنة جديدة فأسألك فيها العصمة من الشيطان، يا عماد من لا عماد له، ويا ذخيرة من لا ذخيرة له، ويا حرز من لا حرز له، يا غياث من لا غياث له، ويا سند من لا سند له. اللهم إنك أمرت بالدعاء، وقضيت على نفسك بالاستجابة، وأنت لا تخلف وعدك. اللهم ما أحببت من خير فحببه إلينا ويسره لنا، وما كرهت من شيء فكرهه إلينا وجنبنا إياه. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين.